السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل شكل سداسي سهل وبسيط لتكوين مفرش سرير. أتمنى يا رب إنه يكون سهل وبسيط وينول أعجابكم. ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. تقدري تشتغلي الوحدة بلون واحد أو بأكتر من لون، وبعد كده بتشبكي الوحدات في بعضها عن طريق غرزة البيكوت أو عن طريق السلاسل اللي بنشغلها في النهاية. هشتغل معاكم بخيط صوف متوسط السمك مع إبرة رقم 3.5 ملم. هبتدي في البداية بكون دائرة سحرية. بسم الله الرحمن الرحيم. هسيب مسافة من الخيط وعلى 2 من الأصابع هبتدي ألف الخيط بالشكل دوت، واجي تاني للامام بجيب الخيط عكس بعضه وارجع تاني للخلف والف ايدي الناحيه التانية. تكون عندي حلقتين، بدخل بالابره تحت الحلقه الاولى، بكون فوق الحلقه التانية اسحبها بالشكل ده، الف ايدي الناحيه التانية واخرج الخيط من على ايدي. اتاكد ان طرفين الخيط داخلين داخل الدائره السحريه. طرف الخيط اللي هو البدايه بحافظ عليه عشان يقفل لي الدائره في النهايه، دائرة سحرية، وطرف الخيط اللي هو متصل بالبقرة ببتدي ارفعه على ايدي عشان ابتدي اشتغل. مش هقدر اشتغل داخل الدائرة الا لما اقفلها ازاي؟ بيكون عندي على الابرة حلقة بلف الخيط وبخرج منها بسلسلة. السلسلة دي بتقوم معايا بدورين. الدور الاول قفلت لي الدائرة السحرية، الدور التاني بتكون جزء من ارتفاع الغرزة الاولى اللي هشتغلها، او جزء من ارتفاع السلاسل اللي هشتغلها في البداية. طيب انا كده كده خلاص قفلنا. هشتغل في البداية عمود بلفة وبعد منه سلسلتين، يعني ارتفاع العمود بلفة 3 سلسلة وكمان سلسلتين، يعني محتاجة اشتغل 5 سلسلة. هعتبر دي اول واحدة منهم. هكمل بقى العدد الباقي معايا 1 2 3 4، وكده بكون اشتغلت عمود بلفة وسلسلتين بعد منه. هكون كمان عمود بلفة في نفس الفراغ. ازاي بشتغل عمود بلفة؟ بيكون عندي على الابرة حلقة بلف لفة واحدة، لانه عمود بلفة واحدة اصبح معايا حلقتين. بدخل داخل الدائرة اسحب الخيط واخرج. معانا 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين، بتبقوا 2 هلف خيط واخرج منه. احنا كده اشتغلنا عمود سلسلتين، وفي نهاية السطر هشتغل كمان عمود جنب العمود دوت. هكون المجموعة اللي هي رقم 6 معي. ببتدي اكون 6 مجموعات، كل مجموعة فيها 2 عمود بلفة، وبعد كل 2 عمود بلفة باخد سلسلتين، بالظبط زي ما بتشتغلي اي شكل من غرزة الجيراني. يعني دوت نعتبره سداسي الجيراني، بس هو بنشتغله بعمودين مش بتلاتة، لان غرزة الجراني بنشتغلها ب3 عمود بلف. هشتغل كمان عمود بعد العمود دوت، وبعتبر ان المجموعة رقم 2 اكتملت. المجموعة رقم 1 لسه ما اكتملتش، هتكتمل في نهاية السطر. بعد العمودين باخد سلسلتين، 1 2، وارجع 2 عمود بلفة، 1 2 سلسلتين، 1 2، وبكرر دوت لغاية ما في النهاية بيكون معايا 12 عمود بلفة. ما بين كل 2 منهم باخد سلسلتين مسافة. في نهاية السطر انا كده اشتغلت 2 4 6 8 10، ورقم 12 فاضل فيها عمود. باخد بعد العمودين دول 2 سلسلة، 1 2، وبروح اشتغل عمود واحد بس. ليه؟ لاني انا كده كده اشتغلت العمود الاول في البداية، يبقى كده عمود واحد بس. خيط البداية هبتدي اسحبه اشده زي ما احنا شايفين، بيقفل لي ايه الشكل في النهاية. بإبرة التنظيف بلضمها، وبعد كده ببتدي اخيط او ادخل الخيوط دي داخل الغرز او من تحت الغرز. 1 2 3 سلسلة ارتفاع بدخل فيها وبقفل بغرزة منزلقة. يبقى كده الاتنين الاولانيين المجموعة الاولى خلاص اكتملت معايا. طيب انا همشي اشتغل فوق السلسلتين، همشي بمنزلقة وابتدي اشتغل فوق السلسلتين 2 عمود، 2 سلسلة، 2 عمود بلفة. هرتفع 3 سلسلة، 1 2 3، وهعتبرها اول عمود بلفة معايا، وهشتغل في نفس الفراغ كمان عمود، سلسلتين، 1 2، وارجع تاني في نفس الفراغ كمان عمود وكمان عمود. يبقى هعتبر ان انا اشتغلت ايه زاوية مكونة من 2 عمود، 2 سلسلة، 2 عمود بلفة. فوق ال2 عمود هاخد سلسلة واحدة بس، وهسيب ال2 عمود دول مش هشتغل فوقيهم حاجة. هروح فوق السلسلتين اكون زاوية مكونة من 2 عمود، 2 سلسلة، 2 عمود بلفة في نفس الفراغ فوق السلسلتين. 1 2 1 2، كمان مرة في نفس الفراغ، 1 2. فوق العمودين باخد سلسلة
بسيب العمودين واروح فوق السلسلتين، اشتغل 2 عمود 2 سلسلة 2 عمود، بكمل بقى لغاية ما بوصل لنهاية السطر بنفس الطريقة. في نهاية السطر كده اخر حاجة عملتها كانت اخر مكان اشتغل فيه 2 عمود 2 سلسلة 2 عمود، واخدت سلسلة مسافة، هروح اقفل في ثالث سلسلة ارتفاع بغرزة منزلقة. اذا حابين نضيف لون جديد، خلاص بسحب الخيط بقى من الحلقة اللي عندي على الابرة وببتدي اسحب 10 سنتي وبقص، وفي المرحلة دي هبتدي اجيب اللون الجديد. لو بنكمل بلون جديد، انا حابة بس ان اوريكم ازاي بنبتدي نضيف اي لون جديد، وبنبتدي نشتغل ايه بمجموعة الوان. في المرحلة دي خلاص بقى انا عندي هنا بسيب 10 سنتي وبجيب المقص وببتدي اقص، وبإبرة التنظيف هبتدي بقى الضم الخيوط دي كلها، وبخيط الخيوط الزيادة دي كلها تحت الغرز رايح جاي رايح جاي رايح جاي لغاية ما بخفيها معايا. طيب تعالوا بقى نضيف لون جديد. بنشتغل بغرزة العمود بلفة، بلف الخيط بسيب طبعا مسافة 10 سنتي عشان إبرة التنظيف ان هي نقدر ننضف بيها، اسيب 10 سنتي وبقفل عقدة بداية عندي على الإبرة. هشتغل بغرزة العمود بلفة. طيب هنشتغل فين؟ مش هشتغل فوق الأعمدة، هشتغل فوق السلسلتين، وهشتغل بغرزة العمود. هلف الخيط على الإبرة، انا كده معايا حلقة، الف الخيط على الإبرة، بشتغل العمود كده على الطاير يا بنات بدون سلاسل الارتفاع. بدخل فوق السلسلتين، اسحب الخيط واخرج، معايا على الإبرة 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين 2 بس، وارجع اتبقى حلقتين هلف الخيط واخرج منه. كده خلاص اشتغلت العمود الاول عندي. ارجع كمان عمود، سلسلتين 1 2، وكمان مرتين في نفس الفراغ ب2 عمود بلفة 1 2، يبقى بكون فوق الزاوية زاوية زيها مكونة 2 عمود 2 سلسلة 2 عمود بلفة. هاخد سلسلتين 1 2 والف الخيط على الابرة، هسيب العمودين واروح بقى فوق الفراغ اللي فيه السلسلة دي واشتغل عمودين بلفة 1 2 في نفس الفراغ، سلسلتين مسافة 1 2. هنا دي زاوية هشتغل فيها زاوية زيها، يعني 2 عمود 2 سلسلة 2 عمود بلفة 1 2 عمود، ارجع 2 سلسلة كمان مرة في نفس الفراغ 2 عمود بلفة. اذا حابين تغيروا الالوان ممكن تجيبوا تدريجات لون واحد، يعني مثلا اللون الاصفر تجيبوا كل درجاته مع الاخضر في البداية عنده، وممكن اللون الاخضر بكل درجاته، اللون الاورنج مع الاصفر، اللون الاورنج مع الاخضر، كل تدريجات الالوان اللي ممكن ايه تناسب بعضها بتشتغلوا بيها، بتشتغلوا كل سطرين بلون. وممكن نعمل الوان قوس قزح، بحيث ان كل شكل سداسي من الاشكال دي قبل ما نشبكهم في بعضهم بيكونوا مكونين عندي شكل قوس قزح. اعتقد ان هو يكون مفرش في منتهى الجمال والروعة وكله بهجة وسعادة. 1 2 سلسلة، بروح هنا فراغ عادي فوق السلسلة بشتغل 2 عمود بلفة 1 2 سلسلتين مسافة، لا دايما الثابت عندي سلسلتين مسافة. فوق الزاوية بشتغل زيها زاوية بالظبط فوق السلسلتين، 2 عمود 2 سلسلة 2 عمود بلفة فوق السلسلتين، ارجع اخد سلسلتين وفوق الفراغ اللي عند السلسلة بشتغل 2 عمود بلفة، وبكرر بنفس الطريقة. وفي نهاية السطر بقفل بغرزة منزلقة في المكان ده يا بنات اهو، بدخل هنا وبقفل بغرزة منزلقة. ده لو انا هكمل بقى ايه بلون مختلف. طيب انا لو مش هكمل بلون مختلف فهكمل بقى بايه بنفس اللون اللي معايا بنفس الطريقة اللي احنا شرحناها ايه مع بعض. هكمل انا السطر دوت وهرجع لكم نكمل مع بعض ايه بنفس اللون. ان انا خلاص دلوقتي مش هرتفع بقى السلسلة دي، برجعها بمشي بمنزلقة لغاية ما اوصل للسلسلتين، ومن هنا بقى ببتدي اشتغل زي ما احنا ايه شرحنا مع بعض. هنا زاوية، هنا فراغ فيه 2 عمود، هنا زاوية فراغ فيه 2 عمود، زاوية 2 عمود، زاوية 2 عمود، وهكذا حتى نصل الى نهاية السطر. بس طبعا عشان اوصل لنهاية السطر بدايتي بتكون 3 سلسلة 1 2 3، وبشتغل بقى العمود التاني سلسلتين 1 2 واشتغل 2 عمود كمان 1 2 سلسلتين مسافة 1 2. هنا ده فراغ فوق السلسلة عادي يبقى فيه 2 عمود بلفة فقط لا غير، 1 2 سلسلتين 1 2 زاوية مكونة من 2 عمود 2 سلسلة 2 عمود سلسلتين 2 عمود سلسلتين زاوية سلسلتين 2 عمود، وهكذا. في نهاية السطر زي ما احنا شايفين خلاص بقى ببتدي الخطوة اللي جاية هتكون كأنها تكرار للسطر اللي فات،
وهنشوف يعني ايه الكلام اللي انا بقوله دوت. بفضل ارتفاع الشكل السداسي لغايه ما اوصل لعدد السطور اللي انا حباه من 9 ل 10 ل 12 سطر زي ما احنا حابين حجم القطعه. وبعد كده ببتدي اشتغل اخر سطر بيكون فيه غرزه البيكوت، وفي غرزه البيكوت ببتدي اشبك في الوحدات المقابله ليه، في غرز البيكوت اللي مقابله ليه على طول. هنا بعد ما اخدت سلسلتين بروح لثالث سلسله ارتفاع، بقفل بغرزه منزلقه، بمشي على العمود بمنزلقة، بمشي لغاية السلسلتين بمنزلقة، يعني قفلت بواحدة مشيت على العمود اللي بعدهم بواحدة ووصلت لغاية السلسلتين بغرزة منزلقة. هرتفع 1 2 3 وفوق الزاوية دي يا بنات كده زاوية. المكان اللي بشتغل فيه مرتين بعتبره زاوية فيها 2 عمود، 2 سلسلة، 2 عمود بلفة. اما المكان اللي فيه زي ما احنا شايفين سلسلتين ده فراغ، ده فراغ عادي ما بيعتبرش زاوية. ليه؟ لان انا المفروض هشتغل فيه مرة واحدة. هنا بردك ده فراغ عادي، لكن هنا المكان اللي فيه سلسلتين ده مكان زاوية. مكان الزاوية بشتغل دايما فوقيها زاوية، اما الفراغ العادي بشتغل 2 عمود سلسلتين وهنا 2 عمود وهكذا. الزاوية فيها 2 عمود 2 سلسلة 2 عمود فوق السلسلتين فقط. يعني كده اشتغلت عمود، هكمل عمود كمان 1 2 سلسلة في نفس الفراغ، بكمل 2 عمود كمان 1 2، اخد سلسلتين 1 2. هيقابلني ايه؟ دي زاوية؟ لا مش زاوية. ليه؟ لان انا مش شغلة فيها تحت مرتين، فبالتالي بدخل فوق السلسلتين بشتغل 2 عمود بلفة 1 2، اخد سلسلتين مسافة 1 2. هروح هسيب العمودين فوق الفراغ دوت، ده فراغ عادي مش زاوية، يعني اشتغل في 2 عمود بلفة 1 2. وطبعا على مدى ارتفاعك للسطور اللي فوق، يعني بصوا السطر اللي فوق، استنوا بس ما نروح لغاية الزاوية عشان عايزة اوريكم حاجة. باخد سلسلتين مسافة قبل ما اروح اشتغل في اي فراغ. هنا دي ايه؟ زاوية، يعني فوق السلسلتين بشتغل زاوية زيها 1 2 عمود 2 سلسلة كمان في نفس الفراغ 2 عمود بلفة سلسلتين، وبكرر بقى 2 عمود سلسلتين 2 عمود سلسلتين زاوية. طيب بصوا بقى، لو انا في السطر اللي جاي هقفل هنا بمنزلقة في ثالث سلسلة ارتفاع وامشي بمنزلقة لغاية الغرزة التانية وبمنزلقة لغاية السلسلتين دي. هنا زاوية، يعني فوق السلسلتين بشتغل زاوية زيها 2 عمود 2 سلسلة 2 عمود بلفة. ارجع هنا هشتغل سلسلتين، ده فراغ عادي بشتغل فيه 2 عمود وارجع اخد سلسلتين مسافة، وده فراغ عادي بشتغل فيه 2 عمود بلفة عادي سلسلتين مسافة، وباخد هنا ده تالت فراغ هشتغل فيه 2 عمود وارجع سلسلتين واروح اشتغل زاوية. يعني في كل سطر بشتغله بيزيد معايا عدد الفراغات. تحت هنا في السطر رقم 2 كان عندي الفراغ واحد بس، تمام، اشتغلت فوقيه عمودين. في المرحلة التانية بقى عندي فراغين اشتغلت فيهم اهو مرتين. المرحلة اللي جاية هيكون عندي فراغ 2 3، المرحلة اللي بعدها هيكون عندي 4 فراغات، اللي بعدها 5 فراغات وهكذا. ما بين كل زاوية وزاوية بيزيد عدد الفراغات اللي انا بشتغلها. ده نتيجة ايه؟ نتيجة السلاسل اللي انا باخدها ما بين كل مرحلة ومرحلة. طيب لو انا بشتغل السطر الاخير، انا خلاص بشتغل بقى ريدي بنفس الطريقة اللي احنا شغالينها دي لغاية ما بوصل لعدد السطور اللي انا حباه. وعدد السطور التمام للوحدة بيكون 9 سطور او 10 سطور. طيب هنا انا اشتغلت في الزاوية 2 عمود بلفة. هبتدي اشتغل بقى ايه؟ بدل ما كنت بشتغل السلسلتين هشتغل غرزة بيكوت. اشتغل 1 2 3 سلسلة وهسيب السلسلتين الاولانيين، اسيب عفوا ال3 سلاسل وانزل للغرزة اللي انا كنت شغلاها، ادخل في الحلقة طبعا اللي عندي الامامية والحلقة اللي بداخل جسم العمود نفسه، هسحب الخيط وهخرج منهم هما الاثنين بالشكل ده من الحلقتين دول. ومعايا دلوقتي يا اما اسحب من الحلقه اللي عندي على الابره دي وبكون سحبت كده بطريقه غرزه المنزلقه، او بسيب الحلقتين وبسحب من الحلقتين ايه زي ما احنا شايفين بغرزه حشو، وارجع تاني في نفس الفراغ بقى اكون غرزتين عمود بلفه 1 2 بالشكل ده اهو. احنا بدل ما اشتغلنا سلسلتين اشتغلنا غرزة بيكوت. طيب يا بنات، انا لو بشبك في الجهة المقابلة بعمل ايه؟ انا هنا دلوقتي المفروض باخد سلسلتين، لا مش هاخد سلسلتين، هعمل غرزة بيكوت. غرزة البيكوت بتكون مكونة من ايه؟ من 3 سلسلة. هرتفع سلسلة، ولو انا مثلا عندي غرزة بيكوت في المقابلة ليا كده، لان انا مش عندي دلوقتي مش شغلة وحدة تانية انا مش محتاجة، هعتبر ان دي غرزة بيكوت زي دي بالظبط. بنزل من تحتها بالشكل ده، وبيكون عندي الخيط طبعا بكون رافعاه لفوق كده بالشكل ده اهو. بنزل من تحت الحلقة اللي هي فيها غرزة البيكوت المقابلة ليا واسحب الخيط واخرج منها ومن الحلقة اللي عندي على الابرة، وارجع ارتفع سلسلة وارجع تاني للعمود اللي هو اللي انا كنت شغلاه الاخير، وادخل في الحلقة الامامية مع الحلقة اللي داخل جسم العمود
واشغل غرزة، بكمل غرزة البيكوت. يبقى انا كده شبكت في الجزء ده اهو، شبكت في غرزة البيكوت اللي من المقابلة، يعني بعتبر ان الخيط ده غرزة بيكوت، شبكت خلاص فيه بالشكل ده. وارجع تاني بقى اشتغل في المكان اللي انا هشتغل فيه 2 عمود بلفة، 1 2، وهكذا. بدل ما بشتغل السلسلتين بشتغل غرزة بيكوت. وطبعا الاماكن اللي بشبك فيها ما بين الزاوية والزاوية بشبك زي ما احنا شفنا بالظبط في الجهة دي، وبكمل السطر بتاعي كامل بنفس الطريقة. لو انا بشغل طبعا سطور عادية بشغل بدون غرزة بيكوت، لكن لو انا بشغل خلاص المكان اللي هو بيكون عندي اخر سطر بشبك فيه، ببتدي اشغل بقى ايه غرز البيكوت. او الغرزة بشغل غرز البيكوت كاملة فيها، ما بشبكش في حاجة بالشكل ده اهو. بكمل غرزة البيكوت واروح هنا اشغل عمودين، 1 2، ارجع غرزة بيكوت بدل السلسلتين، 1 2 3، واقفلها فوق الحلقة الامامية مع الحلقة اللي في جسم العمود بغرزة حشو، وارجع اروح للفراغ اللي بعده واشتغل 2 عمود، 1 2، وهكذا. شايفين بدل ما بشغل سلسلتين بشغل ايه غرزة بيكوت زي ما احنا شايفين. وبتكون طبعا انا مش هطول عليكم، الفكرة سهلة وبسيطة، لكن حبيت ان احنا نشرح مع بعض الوحدة ونشرح كمان اخر سطر منها، وشفنا طريقة ان احنا نشبك في اي حاجة مقابلة ليا بتكون ازاي. اتمنى ان تكون الفكرة سهلة وبسيطة عليكم وتنول اعجابكم. ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وي. وما تنسوش تفعلوا زرار الجرس ويوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.